السلام عليكم. اليوم وصلنا وجبة من الموبايل العملاق بالأداء وبالحجم، موبايل سوني ZX Ultra، اللي يعتبر أكبر موبايل من شركة سوني اليابانية. يجيك بموبايل بمواصفات كلش راقية، بحجم شاشة 7 بوصة، ذاكرة مع ذاكرة 32، والمعالج 3 من نوع Snapdragon 801، مع إمكانية استقبال ال RAM وال SIM card. الموبايل يدعم دقة الفيديو 1080 مثل ما موضح قدامك بالفيديو، وكذلك سلاسة عالية بلعبة البوبجي، طبعا النسخة العالمية. مثل ما تشوف سلاسة بالرمي. بدون أي تقطيع. طبعا الجهاز يجيك ب7 ملحقات، اللي هي الشاحنة وال headphone وشفت البوبجي واصبع البوبجي و stand المشاهدة وحلقة الموبايل، ماسكة موبايل. الجهاز فشي حلو بلعبة البوبجي، مثل ما نشوف سلاسة كلش عالية بالرمي. الجهاز يجيك بمتانة وقوة كلش عالية، يعني يجيك ضد الكسر مثل ما تشوف على الشاشة وعلى الظهر. الجهاز سليم كلش ما بيه، وبميزة كلش حلوة، إمكانية التصفح بالقلم الرصاص والرسم، كذلك يدعم برامج التواصل الاجتماعي كالفيس واليوتيوب. الجهاز عربي بالكامل. سعر الجهاز مع الملحقات 100,000 دينار، والتوصيل مجاني لكل المحافظات، مع ضمان حقيقي 7 أيام للاستبدال في حال وجود مشكلة مصنعية في الجهاز. الجهاز يجيك ب3 ألوان، الأبيض والبنفسجي والأسود. وبسلامتكم.